نزل صحن المنسف، لحمة غنم، نزل جاط الكبة، فاكرينه بزر. بلشتوا تاكلوا حبة ورا حبة. بعده نزل صحن الورق عنب. المحصلة كفي شوي شوي كرمالي، بطنك بيصير معه صدمة، بده سنة سنة تيطلع منها. بدنا نروق عن جد، ما بيصير. والحلو طيب وين بده يقعد؟ بقلبي يا حلو انت. على فكرة إذا طلعتوا ورا ما حتلاقوا حدا، يعني كل على مهلك مش سبق. وقفوا لي ال timer. طلع فيني هيك. ماما إذا بطأت الأكل ما بيزعل مني؟ بالعكس، جسمك بيزعل لما تاكلي بسرعة وما تمضغي اللقمة الوقت الكافي. لا موضوع طويل هيك. ما أحسن ما يوجعك بطنك بعد الأكل. استمتع بالأكل. شو عم بتعبي كيس؟ الخلاصة اكلوا على مهلكم، ما تلوموني. كل يوم ماما تلف قدامي سمبوسة وأنا بستحلي. أول شي رح آكل السمبوسة. لا لا، التمر أول شي. السنة إنه أول شي نفطر على تمرة، وهيدي من العادات الغذائية الصحية باعتدال. نحن تمرة مي سمبوسة. بدهم يطعموني على كيفهم. صوفيا تعي نمشي شوي، شو رأيك؟ لا أنا كنت صايمة طول النهار، ما فيني هلا أمشي. أنت صايمة هلا؟ لا ما فطرنا. بدك تجننيني أنت؟ أكثر من هيك. طفي الكاميرا بس دقيقة، في أكثر من هيك؟ عم صور روقوا. إذا كنتي صايمة بتعطلي عضلاتك؟ عن جد بعد الصيام بحس جسمي عم بيقول لي ارتاحي. بس كمان إذا قعدنا وقت طويل بعد الفطور جسمنا بيتعب، بصير بده حركة. يلا تعي نمشي، أنا ما حخليك تحسي بوقت. انقذوني. ما أخذوني معهم. أنا باخدك، تعي. هاي فوائد المشي، ما فيني أقرأ هول كتار. ماما بتتعب برمضان، هي عم بتجهز الفطور. يعني بدها تتحمل التعب أو بدها تتحمل لماري وصوفيا؟ مين؟ لا ولا حدا تتحملوني أنا. المطلوب نريح ماما. يعني ما تتحولوا لتماثيل انتو صايمين. بنجيب أكل خالص. الأكل الخالص مش دايما صحي. خلص مرة واحدة. مرة لا، مرتين، ثلاثة، 10 لا، مرة لا. لا بلا جلاءة، يعني مرة بالأسبوع مش غلط. يعني اليوم؟ لا اليوم عاملين ملوخية. كل يوم ملوخية، ما بدي آكل ملوخية، بدي أكلة تانية. ملوخية صحية وفي فاصوليا مفيدة. فاصوليا مفيدة، كمان ملوخية مفيدة، كبسة دجاج مفيدة، دجاج مفيد، رز مفيد، لحمة مفيدة، مشاوي مفيد، بطاطا مفيدة، كل شيء مفيد بهالعالم، فواكه، كل شيء. انت شو بدك مفيد؟ بدك الشوكولا يكون مفيد؟ لا بدك الشيبس لا يكون لا مفيد. لا، أنا قصدي بدي فاصوليا في اليوم، خلي غدائنا فاصوليا، لأنه الملوخية بتطول. فاصوليا وقت قليل. انت بس ما بدك الملوخية. أنا بدي فاصوليا، أنا بدي فاصوليا، أنا بدي فاصوليا، أنا بعشق الفاصوليا. الصح كمان إنه نسمر على إيدينا ونساعد ماما. إيه صح، أنا لبسة نص كم ما فيني شمر. تعالي لهون. وش رأيك تعملي كواليس؟ كواليس؟ كثير منيح.